Salut. اسمعني ماما رادزي نسيت. تو نجيك تعمل لي ضربه حجامه. اما اسمعني لحظه عاد لحظه. اسمع ما نخسريش ال partie. نعرفك ما تخسريش خاطرك ديما تبات تحارب. اي هكا جاوب وحده. النوردو قل لي. محليك. محلى دقنونتك. ميرسي نوردو. النوردو برشا ما يعرفوش اللي انت طلعت كارتاج. Bon مانيش نحكي على ال festival، نحكي على train كارتاج بيرسا. باهي لحظة صباح. مازلت بعيد برشا على كارتاج. هادي فما حاجة ما يعرفوهاش العباد، قال لي مازلت بعيد برشا على كارتاج. طلعت كارتاج. كارتاج طلعت له عمري 16 سنة. طلعت له عمري 17 سنة. 16 سنة مع شكون؟ طلعت مع امال باند. عملت concert وقتها. فما groupe نتاع danse وعملت l'ouverture نتاع كارتاج وقت اللي انا صغير وطلعت وقت اللي نعمل mannequinat زاده طلعت الكارتاج في ouverture نغني ال fashion week وقتها. فما مغني مانكان. طلعت 5 مرات حش عينيكم. حلا معاك النوردو. برشا اسامي فنيه كبيره تبدا بنور. في سوريا عندهم نور مهنا. في مصر عندهم نور الشريف. وفي تونس عندنا نور شيبة. انت ما عندك حتى دخل باش نقول اسمك. والله جبت نسميه. اما à part نوردو جيت باش نقول نور شيبة، انا معناها جيت باش نحكيها والله جيت باش نقول نور شيبة à part نوردو. ما انا نجم ونوجه له تحية نور شيبة صاحبي. نوردو. Oui. اخر question حبيبي. نهار 28 افريل النوردو في حفل في نزل معروف، معناها في اوتيل يا النوردو. 10 متاع الليل النوردو يجي وقت الوصله نتاعو باش يغني. ما يغنيش، نجم تقول لنا علاش؟ عندك انت جواب؟ Bien sûr مادامني الماما رادزي زوجة البابا رادزي، ce qui est sûr عندي الجواب. 28 افريل يا نوردو، علاش 10 متاع الليل ما طلعش يغني؟ نعرفش؟ على خاطر ماهيش حفلتك، حفلة نجوى كرم. نوردو انا I'm a big fan of you الحقيقة، ياسر مضروبة فيك والله. عايش الزين يا رب. نحبك برشا. عايش الزين. هدهود bisous. Désolée على les faux ongles اللي طاحوا. هبلتهم العباد.